يروح ال live هنا في حداين ماشي كي كوبينا. راح وحده. راح ال live وحده، ماشي انا نحيت ال live. الزوله واحد لا سلامه زير تديكوتي والله واحد تديكوتي غتخمض ال live كي يروح تقبض والله. الزوله ايناس سلامه وردية فيروزه ميكي تليغ لا لا جينواز ما لاش لا ليفر نو نخدم على لا ليفر وردية عندي غيرها لا جينواز اوتي سلاين تيملالين نياث وصداك نتوغالا ملاموس وتخدم على لا ليفر شيميك نو ما الا ثريو سيضا توصل تيملالين النيس سكوار ني مليح اما طوالا تملاموس الا قد فغاكاكي تاع خدم على لا ليفير جوست توصل تيملالين سكوار اما يولي ملاموس دوينيك سي كيخدمي اكسالين لا جينواز فوالا. الا قتي لي هكا لازم تضربوا البيض maximum مع 20 دقيقة. شفتوا ما لازمش ديروا la levure la génoise يا البنات. الا قرات خدمت la levure voilà ما في juste يوسيمت ما توثمتي ملالينا كاكي يغالا ملاموس واكي اكس نجحنا la génoise تاع حدايين. حاشا ما الا غادي ميرسي عزيز والله la meilleure والله هكا les gens هكا وردة هكا شو الدنيا تاع عزيز la jalousie الغيرة اللي دير هكا تسمين سي تو تصمض فيه وتصين وتعاشر يدس سبحان الله. ذا سما في العبد كسا المكتوب العبد غاس كسا المكتوب يسي العبد. امتيني ديك شمناك العشاء وريت نك تهضر تستعرف باش داوي des abonnés باوي نتكلم العربية باش يدخلوا عندي. راهم يدخلوا عندي ماشي العرب اللي يدخلوا عندي من باكستان من الاندية من la Chine وهضره غير تمسلايت نسل ما نتكلمش انجليزية ما نتكلم ni لغة malienne ni لغة باكستان ni rien du tout. يدخلوا عندي شو واحد الزول عبد واحد كيدخل يشوفني نطيب على بالو واش نطيب. كلهم يعرفوا واش معنى زروديه، يعرفوا كاع طوماطيش، يعرفوا كاع كيف الخضرة. mais هما يشوفوني كيفاش نطيب. même انا des fois ندخل عند هادو les chefs italiens ولا ما نفهمش اللغة نتاعهم، mais نشوف كيفاش يطيبوا نفهم كيفاش يطيب. ماشي زعما انا ما يهضر لا تا هندي ولا باكستاني ولا تيني ديك شمنا كاري يوغالاس دراج نيك tu parles arabe باش تغانيا les abonnés. سبحان الله. نقمنتي ولا ما هضرش تعرف. وعليكم السلام فزيه. والله هكا ما في العشاق ما هضر live ناتكش مديوت ناك استعوض كانوا ميساجني كي تالمو على غماني وفهم غارة هذا شو دنا استعاود ني غاس هوايي. المهم راني نحط البطاطا طيب لهيه ندير la purée بطاطا تنخمها شوية الملح هاد غادي نتوب نزيد لها شوية زيت خاطر البطاطا تخدم راني شديت السميد الناعم. وعليكم السلام كاتيا، واش راكي حبيبتي؟ عبد ما تعمريش راسهم بيهم. شوف عبد الكريم، والله العظيم العباد راهم راه عندهم سواسية في الراس، الوسواس. ليلى الزوله، ليلى سلامة ينام. ام انفال وعليكم السلام حبيبتي، شكرا حبيبتي ربي يحفظك. Ça c'est des vrais Kabyles، bravo، merci عبد عبد العبدل، مرحبا بك. شانيا الزوله فيروز، بصحتكم، الله يسلمك يا عزيز. وحيد الله يعطيك الصحة. اوتما فيروز راكي toujours منورة ان شاء الله. صحيت واحد، الله ينورك. بلا c'est bien de parler toutes les langues pour bah oui بلا بس انت معي انت سسمنت ما في ناس. انت واش دخلكم في حياتي؟ والله العظيم. Bonsoir Férouz، fait quoi comme repas aujourd'hui؟ Aujourd'hui تخمغ la purée، نوغ الحميص، نوغ la galette اغوما قران، نوغ سعر شوية البيفتاك بكسو من العيد، خبيت شوية اللحم هكا باش نطيبوه اليوم. Voilà درتو كاع هنا التوابل. هذا اللحم تاع العيد خليته في congélateur. واش درتو هنا اليوم؟ نطيبوه بالبصل. درت له هنا شوية ثوم البودره مع شوية تيشيرت سمول. زدت لها arôme soja، اللي عندها arôme soja sucré، اللي عندها سكر دير arôme soja sucré. انا عندي هذه عندها الملح، الملح ما درتش هنا الملح. زدت لها شوية توابل تاع الدجاج ولا اللحم، زدت لها شوية تاع فلفل حار، شوية زيت، شوية la moutarde، حركة كلشي على ريحه سفريجيدير. ومن بعد التوالي ما فيها تسبا، ومن بعد تشوفوا كيفاش طيبوه. Voilà اللحم تاع العيد نحيتو. مهم دركا نبدا ندير الكسرة نتاعي، ومن بعد نطيب في الحميص، ومن بعد نطيب اللحم نتاعي هكا باش كي يجيو ولادي وراجل يلقاو حامي ماشي بارد. هادي سمسيوتيا في حما. الزولا داني داني، ميرسي داني، عسلامة يناك. Abdel, j'adore la purée avec la sauce de bœuf l'ensemble et un petit. Oui عبدل، ومن بعد شوف كيفاش نطيب اللحم نتاعي بالبصل. C'est pour ça درت شوية la purée ودرت شوية مسفوس تاع الروز. Voilà هكا اللي يحب ياكل الروز ياكل الروز، اللي يحب ياكل البطاطا ياكل البطاطا. هاوليك الروز على بالكم كيفاش نطيب الروز نتاعي يا الحباب، تزرامكم كي سبويا روز نينو. خمعاس الكاس الروز، اني عاس الكاس شوية بوامن. درت الكاس الروز غسلته مليح، قليته شوية في الزيت والملح، وزدت له الكاس والنص تاع. ميرسي داني، merci beaucoup دانيا، بصحيت، merci beaucoup. Voilà المهم داكي الحباب خدمة saumon fin، saumon fin. Voilà يدفون تحبولين. هنا درت السميد الناعم، انا الكسرة نتاعي نحب نديرها بالسميد الناعم، ونزيد لها. Sachet تاع la levure boulangère. هذه la levure ماشي زعما باش تطلع لي العجينه، non، juste باش هكا كي طيبي الكسرة نتاعك تبان عندها اللون شباب. استنوا حدايين la pochette طاقين la levure boulangère، juste يدفك la couleur العالي وغرو منينو. ندير الملاح حسب الرغبه، ندير شوية منها اسخنا شوية سيرقي شوية سيرقيه، voilà. نزيد الزيت، كل واحد ال goût نتاعو. يمكن الزيت غرومي وحمل صحي ولا شوية نزيد. انا الكسرة نتاعي نحب نديرها شوية زيت. ندير الكاس ماشي عامر تاع الزيت. هنا يخرجوني واحد جوج الكسرات، voilà، واحد 2 كيلو، 2 كيلو تاع سميد يا البنات. هنا درت 2 كيلو تاع سميد، دقيق خمر 2 كيلو ال semoule. دركا نعجن كلشي، نعجن بالماء الدافي. الزولا روزا صالون عسلامة ينام. اما الماء ديروا شوية شوية يا الحباب، انا ما لازمش تكثروا الماء، surtout اغروم يحوج راه تصبومين. الكسرة ما تحبش بزاف الماء يا الحباب، voilà. ريان merci pour les cœurs. ان شاء الله دانية ان شاء الله. حكيم لوزة ها ها معاك دغرومة حكيم spécial كتشيني اغروم دي فلفل. اليوم نديركم حميص جديد، كنت خما la recette فلفل ماشي كني كي تخدم غيني عندنا هادي حدايين سير changer شوية. راني شويت فلفل، انا في الحميص نتاعي نحب نشويه، ماشي ما نحبش نقلي الفلفل نتاعي كي ندير الحميص. يمكن حدايين اي فلفل تحميله شوية غدا شوي وحمل غاري فلفل يقلو دي الزيت يتي بنينه، راه فلفل دي زيت يتشونجي ياسك la couleur نيس، voilà. راني درت جوج الكيسان. Voilà، درك نزيد الكاس الاخر. الساقي بحر الحال لها الحال الساقي. Merci pour toi دانيال، merci، très gentil. Voilà يا الحباب شوفوا هاوليك انا نعجن الكسرة نتاعي ما نكثرهاش الماء، ها ومن بعد نشوف est-ce que نزيد لها ولا لا. يمكن هذا حدايا كي تبغى ومن بعد اسانوغ شيطوح بوامان، ندير شوية شوية اغرومي تحميل اصغرس. الكسرة تحب البنية، voilà نكوني نقراص الصغرس سلاغرين. نعصر حاغوني دون الساقية ود وروح غارق. Merci Dani, merci beaucoup, merci pour les cœurs. Oh, واش بيك؟ Voilà c'est bon، نستنو غير ما نزيدلهاش الماء. درك نعجن العجينة نتاعي، نعجنها شوية بس تعجنها شوية في حدايي. نكسر الكسريه. داني دا قبايلي لا دا قبايلي. Vous êtes kabyle ou pas؟ الزول انا محمد، السلام عليكم. اليوم نطيب الكسرة والحميص و la purée و ندير شوية لحم هكا، عندي شوية لحم بقالي في العيد. الزلاج جيجا. وحطك ستيزي تروح dégage سيك نتاعو غير ربب ربب بفا. وكان نعم ذا زولاج جيجا غير تهضر لي gentiment. Je suis grosse، je suis grosse. واش راح لكم؟ Je suis grosse. Chaque fois تقام t'es grosse. والله العظيم فهمتي سوان نكون تقسم بالله العظيم chaque fois باش يقضاون خامي تيكتاتور زلافاس تيكتا دوزان سكولني كنت ايفو حنا ربي تصدق سيطرة دي دوزان افغم تسياكي. Je suis grosse. روح انت تنادي متيقا قانين. يلا افغ سياكي جيجا محوج غالا dégage سياكي t'es grosse. الله يبارك. Chaque fois يتروزو حاجة كخامي سكوان كنت t'es grosse t'es grosse t'es grosse t'es grosse. افا grosse يا يما العزيزة. والله هادي دي chaque fois تروزو الحاجة كخامي. تكت يرزان للمول، تكت لاباس علي دي سخان، تكت تيبقى واقي كنت سي العياض نسنتي grosse. حنا في الصديق دي دوزان. الزولا صوندا سلامينم. والله هذا دليله. Je suis grosse، je suis grosse، je suis grosse. واش جغاله ما نتزوجش. روح نتخمم تلاقي كنت تعاود متيركازن. Voilà ام تيركازن كنت دي صح تعاود متيركازن. كنت كشي معاها la page ولا تشكر كيماني وانا غادي غانات. والله العظيم. كيكا c'est pas méchant. شو دي وين grosse؟ تقامت t'es grosse تقامت pas méchant. وي تدرم تاع grosse كيلو واش غالية تاسا grossir. وكنخمم على لاطايا تيني تاع تاكين تغالا دفير. اخي اخي كي كنت دير la page اسمها cuisine فيروز، طبخ فيروز، ماشي ريجيم فيروز. اللي بغانا ريجيم ما تروح نقناو. اق جغماني والشعر الجعراوي والشعر باش تكونتونت. وين يحملان سقولي سيدي تدرارا نشتاقيا واحد كان يستبع ما الا تدرن تدا نشتاقيا كنت متوالي تلاغوسا تيني فغنت دايما t'es grosse t'es grosse. اما غالي غيبواس. والله غداني chaque fois يتلاقى فنت chaque fois t'es grosse. حان كاين كش مع la page وذني ولا داكشي مع la page وين كاين مع la taille. والله فيروز سنيرفاينت والله العظيم. تجي انت بنادم هذي يخدم شغليس ميتداخ مع اللايف اني وغاني ظني وارد فير حاجة تكمل على لايفي الى عبادي يحمل. راني سمينه راني سمينه راني سمينه بصحتي. يعود ربي كنت تنوال متارو ست متارا ولا اذا مني وكي مخدومي تاع شاكي ونم في ساعة لي زورمون نينس معاك كنت بليزير تاكا كنت دلير وسط انا يتلاقى فهمت. والله. انتيا ما يحبوش يخلوني tranquille. Tu es grosse. Je suis grosse. الله يبارك، الناس يقولوا الله يبارك الله ولا شك الله يبارك. ممكن يرسس قبايل ونستخدمها الله يبارك. المهم يا الحباب راني درت الكسرة نتاعي. قبيت شي تيجي سي لينير والله العظيم لينير نفخن انا لينير من العباد وزان تمشي تفنت بنادم قام تسيرة تيجي ذاكي لذا صانت لذا بالك تفنت العبد ينيرفي العبد ينيرفي ارت تامنت. سلامين ان شاء الله طيبين امين ان شاء الله شكرا. المهم راني نقشر الثوم اسقشره في الشر والله داني chaque fois تلقى بنتي يا داني chaque fois كتمنت même les abonnés و تركوينت les abonnés و كتمنت les abonnés وسنتقان فغمت تافوناس تسناتني وتمرضوس والله c'est grave. ورسنيت بلي غادي الوقت مثلا توسي وسني زعما كي تخممت تلاوينا متي كذاكيا والله العظيم ويضري ما وين الوهامه غامد يهضر والله ولا شوف الله يبارك تي غوس تفا وين الله يبارك. وانا ستادق ثقدي دوزانيو شاك فوا ترز الحاجة والله العظيم ارجو جامتو سيدي ذا. ها deux vases ها والله يا الحباب chaque jour كل يوم تكسرني الحاجة في الدار والله العظيم ما نكتب عليكم والله chaque jour يكسروني الحوايج نبقى في الكوزينة طاع نسمع الحاجة تكسرت وقيك انشقيك قناص البلا يدي اديسنا غوري وراوي وتسدر دوزانيو والله العظيم ديك سردا غير المولا سردا ونعخ جختي لا بلاصة ميدو فيها القاعة بزاف. قولوا الله يبارك قولوا ما شاء الله عيب عليكم والله العظيم. ميرسي داني بصحيت والله سليمة chaque jour والله سليمة ما سحيت فغامدي دوتما المول اللي نداكي ديوثيتي كانت جارتيو فريدة علي عماروش غايا كيما تلا عيد نزاف كي المولا ماش كيف ناول غادي les pâtes ني farcies يطردق يغلي دا القاعة les vases كاع غالي تداتو فين تقشيشين فلورا يحوز فلورا داكيا بنتي فلورا جرحت هنا اللي جرحت بنتي فلورا بقاو في الصالون هي وليا طاحوا les vases الارض. ميرسي شباده صحيت الله بيك من عندك قشيشين وكيوكسي العياط. سي العياط راوي مكروسي كيما تكروسي راوي مكروسي تكروسي. اخصنا غير نكليك ندير الموند كي نكروسي دونيت كومبلي الدنيا كاملة يشوفوا حتى فيروز وولادها الابقار. voilà نفوت راني للابقار c'est pas grave. سوني بجايا سوني الزرا سوني بجايا سلامينم والله جا جميع هاتليا فلورا تجرح ذاكيا تغليد لافازني انت الدجاج نير ذاكي فانا ربي ماشي غاسي قراي نسنتنا اجامي وكلا راس نتربي قاس يا ربي وكلا غراوي وذنكيني كتشيني ربي كتحالى بنسيتو. يلا ربي معزوز. كلشي يفوت. والله سيسا عجائب وغرائب يا حبيبتي. تفتحي الباب ال live يسينياليك يروح ال live يدخلوا عندك يعايروك. انا حساسة يمكن تحسيس غادي حدايا هكا يمكن تحسيسه غادي نغوت راه mais c'est grave والله العظيم c'est grave. اسنت ديفك ربي واش انا ذونتي يتونت مسيا ربي مسيا ربي اسنت ديفك واش انا اذونت. وين يبغى نادي ضعف قانتاس تغالى دفير بعد داري ماني مشطوح. وين يخدم الشغل يتناول استعايرنت اتكشمنت لي زابوني وسقارنت افغمت تستبع متالا والله العظيم c'est grave والله. ميرسي سليمة صحيت. فيروز continue de faire pas attention s'il te plaît. صحيت دانيا صحيت ميرسي. المهم عقلت ديك زمرتي الشات راني نقطع الثوم نتاعي. دوكا تشوفوا كيفاش ندير الحميص نتاعي اليوم. الوصفة جديدة ما تعرفوا كاع طيبوا الحميص mais هذه الوصفة على بالي بلي تعجبكم. لا بلي كنت عجبتي حدايا. voilà ندير شوية ثوم اسخنها شوية نتي الشاف نشعل النار ندير شوية زيت الزيتون. هاوليك شوية الطماطيش يمكن شوية طوماطيش لا شوي فلفل هاوليك شويتو درت شوية فلفل حار شوية فلفل احمر شوية فلفل خضر الحلو لقيتي حدايا نخمر شوية فلفل قرحان شوية فلفل زكوا شوية فلفل سهلان. ميرسي داني صحي اكي حارزه ربي غايبنا merci beaucoup. حنا ربي مازال يركز العالي مازال قبايلنا يسعى في البحر الحمد لله الحمد لله كيما مازال عباد العالي. ام ايمان خليك فيروز والله نستمع بكلامك بقبيل وثيابك في زيت الخضار والزيت الزيتون يوم يوم علاش زيت لاو. OK ام ايمان كمل الوصفة نتاعي حبيبتي. هاوليك non كنت منربيه كي قالت لي بلي راكي سمينه ما قالت مني ما شاء الله ني الله يبارك c'est pour ça زافت شوية. ان شاء الله سليمة مليحة جميع مليح نكيني تحسيسها مليح. حسها مليح نكيني ماشي متقيني تاع نكنول ني ظلو. ماشي كيف كيف. درك نقطع فلفل، هذيك زعما فلفل كل يوم كيسعى بوليس لان الغاشي تزن ولا ونسن كيني عاد غاس شونجا وزمير غالا نحب نتبدل ما نقدرش. كيهضرني واحد الكلمة تجاتني ما نكونش مليحة، لا غالب سيلي غالا ça va. المهم راني نقطع فلفل، هذيك زعما الفلفل. سو نخدم مع bloc عندي شوية وساعات خصها مع bloc واش غالا les virus ولا انا ندير هنا فلفل والثوم. نعم الرسول صلى الله عليه وسلم يند النصف من امتي دلعيني تينغان voilà. عطاسي سيقارن باللي دزيتي ولا طيط، عطاسي سيقارن هكا العيوني مقلك مديا في مغلي عسيماني العين كاينه كاينه. وفانتي تزعفا تنيرفيني دوراوي وداني زعما تكرني ثني هكاك ال portable انا مشتو بوكراسن تالموت تفغ النارا وي كثوا وفانت ال moral شوية اذا انتي عاد انا تاهي تكملنت والله العظيم ما يسوف غير السن. انا ليا عند قلان داكي بنتي صغيرة راهي هنا معايا، mais زكريا فلوغا خرجوا، قلت لهم خرجوا مني خرجوا مني خرجوا مني، بقيت شوية وحدي والله. قلنا ربي مازال كور الي كول يعني القراية نداكي الحيف نسن قرايه فرنسا ما كانش قرايه هنا ما كانش. ها وليك نوال، ها وليك عيد البيض، عيد شوكولا، عيد papa Noël، عيد راه férié، راه ما كانش البيس، ما كانش مترو، ما كانش والله العظيم ما يقراو ما والو. العيد tarte، العيد ال tarte ولا ال pâtisserie خدم الناس la fête. جميلة سلام بيوضة هايلة امرأة ونص. يبارك عليك وجهك منور الله يبارك. شكرا جميلة، ربي ينورك ان شاء الله حبيبتي، ان شاء الله ربي كنتي على الخيرات عزيز. ما تيقالاكي ديستاكيناك ان شاء الله غاس نتدي في ربي واش راه ذونت تيتونت يا ربي دين عناياك كاس نتداع واش راه ذونت هي تونت كويزين فيروز. مسمومات مسمومات نعرفو تسميو نعرفو. يتصاوب ترى وليت تدنتي وثيكاكي ماكلايا وتامور دوست انتي تيمور دوسين. نايم يرقزني كنت يوغن حابر حابر هذه لي ربي يرقزني كنت يوغن، هذه لي ربي تمغاريني كنت يسعان، هذه لي ربي يدسنت مساكي ترقزنت وراها وعندي شفاق يرقزنت وراها ولاش تيروكزا إلا وين نسنا خدمت نابورت كوا. هاني يعني ركز نتوغانتي لاوين كيف كيف ركز ديك شماو ما ميني غاثافوناس واخ راك متعاير متمطوس. فوالا هاوليك فلفل درك نقليه شوية، نديرو شوية الزيت، نسالو شوية الزيت. السلام عليكم. واش نقول لك كولون بلا الكلاب دركا راهم gentils، دركا الكلاب حاشاكم normalement دركا الكلاب راهم عايشين في الديور، القط والكلاب راهم عايشين في الديور. عندي جارتي هنا عندها ثلاثة الكلاب، ils sont très gentils، mais هادو اللي دخلوا عندي هذه اسمهم الكلاب مشتري سميتها كنتو مفترسة. كاع ديك شمناكا اكولوم الكلاب المفترسة كاين تعيش هناك الغابة. فوالا اسمها وتفنا حاجة شتان ادمغنا الغاشي بوكو ا مونجي ان غروسي ان تشان غروسي هاي اللي لا ليديا والله ليديا داكي روميين يا عربنا دي روميين القبايل ساعوني غانا انا ربعة خمن نسن جونتين هذا عدينا مثل لاباس ما تقال ديك تمنا كار داكي تقال تيضافين ني يتفنا لك نتشنت الماكلة تمغنطا في الغاشي. فوالا خصين يغس كسو ماني ربيت كانت خامن سنتا دا سنتا الفيروز تفغن تاكو الشيطان نسنت يا غوري نموت قاسية موتو موتو همتمت مازال داوير لي زابوني مازال دوغالا غا تيك توك رجعت سالي هكا لي باج نينو اتواليم همسمت موتو. Maman, il n'y a pas de sachet. Pas de sachet. Je vais mettre les comme couleur. والله جميع أسفوغ نطار وحدة جميع إلي نموس قبايلي تا جميع حاشا دوز ما غاتي ديني غدا كي اون ديراكت موتو الغيرة راهي تقتلكم. شوف عطو غنتوزن نتاع 30 كيلو كي لا جالوزين فيروز. اخا من كيلي مالسي غاشتي لا ديفان وتتوغالا الجيبا هادي غالي ساعة قندورة عاد غا ما كنا وين ماجد ماجد انا اسمي ماجد نعطنطون بوباي. فوالا لا سي غا قندورة تشارا الله يبارك ما سي غا تريكوا تشارا سي غا سروالة تشارا وتفغا غا كيني. على خاط فهمان شو تيتقارن تاع تاكوناس البقرة انا ربي ماشي تاكوناس تهنديون نظام تيكوناس هنديون عندي عن كل انا كان لوزن 90 شراتشن تاكوناس تني صحة كل ماشي تاكوناس تهنديون تا قران يلا لاباس كان ليلة سمعوا ربي غتعزيز ولا كنتو غالا غادا كير شاكيرا سيلون ديو باش تكون كنت تلاوي يبارك فيك فاروجة ان شاء الله تزن تنصر كنت ماريسيا انفاس كان تورا هاك ماشي فيروز بيوتي اسمو فيروز الماكلة روح نتاع البيوتي غتنزل البيوتي هندوني ربك ويتشور لي لايف بغامت بيوتي بغامت كلش الالوان والاشكال هذا les réseaux sociaux ايه بغامت la jupe استنزهمت بغامت mais de côté تنزهمت اي بغامت exister مكاين يسميو فيروز الماكلة ماشي فيروز beauté. Voilà انا الصفحة نتاعي spéciale للطبخ هام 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 ماكله. اي راهي اللي ربي كيدي الصومايه والصحة حتى اللي تحب الريجيم كاين بزاف ليه. راهم عندهم les tailles. الله يسلمك يا فيفي. الغيرة مريم، الغيرة الغيرة راهي تقتلهم، راهم يدخلوا عند المتتبعات نتاعي يعايروني عليه، يروحوا عندهم يقولوا لهم خرجوا منها، هذه ما تعرفش طيب، هذه بقرة، هذه مرضوسة، هذه هذه هذه. C'est pour ça يديروا لك signal. ولاوي مخامنوين رقازي ولا يا البنات هاوليك كيفاش طيبت الحميص نتاعي اليوم. ايوا خاطري درك ندير شوية الملاح صحيتة دليلة عزيز ميرسي. Oui فيفي l'ange de l'espoir زولا فيروز non pas douleur. انفاس كان l'ange انفاس ليسان نقصر ليسان نبص ليسان كنت تقصرا شوية شي طوح. محسوب ولا couper ال live مي تخدم تاكاكيا دوكا نطفي ال live. انا نكمل شغلي نكمل الطيابه. انا كنت نهضر انت وبحرية هضروا لي الريح. تحبك الجنة ان شاء الله. احمد ندير شوية الملاح مع شوية الملاح، ندير شوية زيت الزيتون، اسخمع شوية نزيد نزمور. Voilà بابا. عطينا بوباي. بوباي. وكان قورة غاسنتيني دايما كتقور ساندي جات ورقازي سي الشهر مخلوق فيه امشحح يتناول ولا وين يتناول شيمي وين يتناول رشيمية وين يتناول ايا بوفيضة يا زوراني يا زقاب وين يتناولنا راه اهم شحاح الجريماني من الشهر. يا يما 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 نقري ويما وشي القوم اخر الزمان. انوار بوباي نوار عطينا بوباي. واحد البنه اوليف اسميس اوليف وني السناكني الزلاليلي انايس الساقي ضحميس ليلي غروم لابيري اخويا باش نانو شوية نشلحو الملح يسقاك نتينا نوال بريطانيا الشلح والملح الوريد العيده ما شريتوش تاع العيد بيتو congélateur ثلاجه جا المكتوب اليوم. voilà خليتكم حتى خلصتو كاع اللحم نتاعكم شديت اللحم نتاعي مازال نشري الكرشه. الفلفلاكي مع اي مام كذا قرحان اي مام كذا قرحان ويتشنا كالرجاكيه هذا الرجاء. هاوليك طاب فلفل نتاعي يا البنات. ايوا تشري فلفل ذ الموس هاوليك. وكنغطيه نسير ثبينت. درك نطيبو ولا ندير قبل البطاطا. يا كيف هو تشعل. C'est quoi ça؟ أنا ماشي ذا من الوضعني ونهضر شوية كيا. يا ويلي يا ويلي. الله يسلمك يا ليديا. Si j'arrive madame manger avec vous j'adore الفلفل. واحد ليلى تضيف الفلفل وتستضاع طول حياتي. دليلة راح ربي وتستضاع أبي. شوفوا يا البنات بوقم تاسي حدايين يمكن تا المسعر وكذا كسو من العيد امكي خدمة بلاستيك راه خصها congélateur خصك décongeler ومن بعد خمراسك les épices هاكي كنمتي زمام تا في حدايين غتخمد تسنى تقطيضين هكاكي نغ اسكالوب تقدروا ديروا تاع اللحم تاع الدجاج تقطعوه هكا les tranches اللي كاينه في السبا كاين هكا تا الحقوق الناغ هذيك الجنة ان شاء الله. مريم ازهره je parle trop tu parles trop je parle trop هذا هو سكوتش خما سكوتش وقموشيو وساعد راجلني ولا انا وساعد العقنا صدعخك باروحا اللي عفا ما صدعخك مدي الهبور tu parles trop زيغ يعني يسد صخامي وبلا ما يسقربد يعني يسوفغيي كشم داغوري je parle trop. الزولا روبي سلامة تحبي الجنة والله غالي ديا je parle trop. سي غادا ني ولا غاد قصرا غاد هضرا سي غادا اولا تعقونت زعما تسوي متكالي موياكي نفرقو وش تخامي وتانو يتسكت يدي يسكت الغلا عقونة اسكوتش هذا قاكا الهرجة الغلا تعقونت راكم تخدم هكا. باش كونتونت فلاوين يلا قالوا لي بلي راكي تهضري بزاف لازم نرجع بكونه ما نهضرش. الزولا مريم الزولا فاتحة السلام عليكم واش راكي؟ الجميع والله العظيم الصاي انت جميع عطينا تقرا غير العباد ني اسمي لن يزرع ما نطمولوش يخامن كش مداوري تطال تخو اشوف ميدي وين اللي الله. سمغيه اي سسمه اني ولا شو لذيذ انا هذا الزنزن داي ميزان ولا شي تم ولا بحدايين مثلا نقلو السوماكيع نتوما تقدروا ديروا ال poulet تقدروا ديروا شوية ماشي زعما بدليلة وتما صحيتها فاتحة سلامتك حبيبتي. رائحة شهية نسرين لا جا au contraire j'adore ta voix. ولا لا جا القصة ننظف ماشي ديك شمار داكي انا عقل ولا شنو تخدم لنا ال live يسوسم تنقا تروح تخمم انت ال live ولا هضرنت بس سمع سيني انت كي تحقرا الا قلت شي من هاد يتبعن تسات ديال وين الموراليو هيا. المهم دركا نديرو البصل اسخمع البصل راني قطعت هنا واحدة حبه تاع البصل درت وحده حمراء هكا لقيت حدايا نكزمع البصله متكتوكه راني قطعتها كيما تكتوكه voilà. نزيد لها هادي Tu parles trop. ياي باي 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 ويا غنتوالي لو تيسينا هكا en face. نسيت يا الحباب معلقه كبيرة تاع مايزينا ولا معلقه كبيرة تاع فرينه. اسخدم تيجغ طمقرانت مايزينا نعطي جغ طمقرانت الفرينة تاع حدايا هذا نفس الثوم obligatoire. مايزينا اللي عندها مايزينا دير مايزينا معلقه كبيرة، اللي عندها الفرينة دير الفرينة. ثيني ساعة مايزينا تخ مايزينا تنخمع فرينه تاع حدايا. باش تدفع la sauce ني تجمد، باش تخرج لك صلصه مجمده. Voilà. نبدا ال signal، بدا تخدم ال signal. هزو les enfants. والله هكذا مريم. لا جا tu parles trop, tu es trop grosse. J'aimerais bien les voir si jaloux. والله هكذا لا جا والله. يا كنت ري شوية كي السنطار، ري شوية كي السنطاره في حدايا. نديرها شوية الماء، شوية الماء تاع البطاطا. السنطاره ها هذه ماشي مليحة للطياب، فهمتوا؟ Vive الغاز، vive الغاز. يا البنات واحد البنه هبل تهبل والله العظيم تهبل. سمع شوية كمان. هذه هكا كي عندك les invités ولا la recette كي même si les invités تتخمم normal. المهم يا البنات نرد المرميطه لهيه ولا مترك العالي. شوفوا ها تلاصق خطاني تلمس كي تحرق. نزيد شوية فلفل الكحل. السلام عليكم، واش راكي حبيبتي؟ واش راهم la famille؟ لاباس؟ مرحبا بك من وراني. هي زلالي دريسيه هذا شوية كان قليليه نابلاكي شوية كان قليليه تما. المهم راكم شفتو كيفاش طيبت. طيبوا البصل، تقليو شوية اللحم ومن بعد ديروا البصل، تخليوه حتى يطيب اللحم. والبصل نتاعك لازم يكون عندها شوية la sauce هكا كي تقدمي الروز نتاعك ولا la purée ولا les frites، واش عندك، ولا البطاطا مشرمله، واش عندك. Mais اللحم لا لازم يكون عندها شوية la sauce. درك انا نخليها لهيه باش طيب دقيقتين، راهي تلاصق ماشي مليحة. شريتها في ليدل ما عجبتنيش، ومن بعد نشري وحده طيفال، ومن بعد دايو طيفال قليليه. هذا يوث انتفال لابري تلقى تاوي غير البلاد تاوي غير ثمورت. فهمتو؟ دركا نطحن البطاطا نتاعي نزع la purée هذه نديها للبلاد، نشري وحده Tefal ونشري وحده ماشي induction. هذا يوث اتسكمم لي طاجين شوية تحرقي داكيا تاع لما ستاكيا يتحرق ليا بيت خسار قليل صباح مدي تخسر باش الا طايب. هاي بيبا ان شاء الله تخسر. نجز لا بيريا نطحن البطاطا نتاعي. شوفوا يا البنات، انا la purée نتاعي اليوم نديرها la crème légère. اجا ولا ما زريغه تاع عزيز تزريغه لا جا والله اش راه خمضه وتما راه نسوس مكان. شفتو رجعت المرميطه هنا راهي طيب normal. الله إذا لا جات حمين نزعات ما ولا نيوني زعت تكشمنا غورم ما ولا كنت صوص ما بروحن تحميل ال politique حملنا لا حاجة sérieux. راكم والين كانت نيرفيز شوية يلا هو يسوى وا ماك والين تكالمي داين اديو. نحبوا الهم الهم الهم. المهم انا ندير la crème légère، نتوما ديروا الحليب. انا ندير la crème légère، نتوما ديروا الحليب. بسم الله. ندير شوية زبدة انا شوية بوذير. la crème légère ستكز البنه. نضرب ال batteur. بسم الله. والله بنينه. هذه حدايين la crème légère. ادفع la purée نم top، خرج بنينه. دليله خدمة سوديه زبدة، نزيد لها شوية فلفل كحل. voilà هذا من عندي صغور يكون نتاع زعما تخدم نتاعها، تقدروا ما ديروش هكا باش يخرجوا لك الاطباق نتاعك عندهم شوية الزين، لازم ديروا شوية ديكور. سيبولات، نوخ سيبولات، نزيد لها سيبولات. سيمت تاتي حدايين، سيمت la purée س la crème légère صوتي بنينات. voilà اللي تحب دير فروماج دير فروماج، انا ما نديرش فروماج، درت زبدة. كاين خما غاوذ هاتي حدايين، كنت ما عم تخدم فرماج خدمت fromage. mais سيمت la crème légère تفض ال top تبنينات. هذه ليا اويد كوكا هاتي تسمير. والله في حدايين دسكوار والله فغد دسكوار ميزون فور. انا شكيت la crème légère، انا les sauces ني les sauces blanches، غير les sauces blanches توانت بنينيس les crèmes légères غادي. في الكوكا ابو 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 non il y a si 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 نويد سيتنا ما ويتدني وعليا قام كان ولاش ايه يويد باكي ديوي اللي كانت نيا روجا. Oui, mais hier on a eu 6. Oui. Tu vois 1, papa, moi, Flora, Zakaria. Là? Mais je sais pas moi. معمولة شوية اورنجينا دي فوالا عطات كاشيت فلوغا يبان نسيم سلماني. تصوبي نسيم شكون راني مزوجة داين تخمطو مغرا نسيم. نرجع امي اويد العالية plus de j'aime mes amis s'il vous plaît. عندي الجوزة، عندي عبد الكريم، عندي الجوزة، جوز الطيب ياك.